Salam alaikum, إذا ندوزو لآخر exercice في هاد لا série ديال la conductance et la conductivité, c'est l'exercice 9. La conductivité d'une solution de chlorure de potassium de concentration C est de 114,3 microsiemens par centimètre. Mesurée à la température du laboratoire, on a mesuré à la même température les conductivités d'autres solutions à la même concentration. يعني هاد les trois solutions عندهم même concentration وكنحسبوا la conductivité ديالهم à la même température اللي حسبنا فيها la conductivité ديال هاد la solution الاول. Alors كنلقاو هاد les trois valeurs. Alors 1, attribuer à chaque solution sa conductivité, justifier la réponse. يعني كل solution من هادو بثلاثه نعطيوه la valeur ديال la conductivité ديالو. يعني خصنا نقارنوا ما بين les conductivité ديال هاد les trois solutions. اما la solution الاول راه عطاونا la valeur ديال la conductivité ديالو. ونمشيو لا سوليوشن الثاني ديال لو كلورور دو صوديوم. الوغ الا بغينا نكتبوا لا كوندكتيفيتي هي لامدا ان ا بلس فوا لا كونسونطراسيون افكتيف دو ان ا بلس لامدا سي ال موان فوا لا كونسونطراسيون افكتيف دو سي ال موان. الوغ بالنسبه لهاد لا سوليوشن عنده واحد لا كونسونطراسيون سي. الوغ هاد لي زيون ان ا بلس و سي ال موان مونو شارجي وبالتالي لا كونسونطراسيون افكتيف ديال ان ا بلس سي ايغال لا كونسونطراسيون افكتيف دو سي ال موان égale la concentration ديال هاد la solution. وبالتالي la conductivité ديال la solution كامل هي C fois lambda Na plus lambda Cl moins. Même chose بالنسبة la solution S3. Alors la conductivité ديالو هي C fois lambda K plus lambda I moins. لأن هاد les solutions كاملين عندهم même concentration. يعني même chose بالنسبة la solution 4 يعني C fois lambda Na plus lambda I moins. Alors باش نقارنوا ما بين لي كوندكتيفيتي ديال هاد لي سوليوشن بثلاثه كنشوفوا في ليكسبرسيون ديال سيغما 2 كاين هنايا لامدا ان ا بلس وفي ليكسبرسيون ديال سيغما 4 كاينه هاد لامدا ان ا بلس. يعني باش نقارنوا ما بين هاد لي دو كوندكتيفيتي يكفي اننا نقارنوا لامدا سي ال موان مع لامدا اي موان. كنلاحظوا بان لامدا اي موان راه 7.7 ولامدا سي ال موان 7.63 يعني لامدا اي موان راه كبيره على لامدا سي ال موان. الوغ الا كانت هذه كبيره على هذه الا زدنا في الطرفين بجوج لامدا ان ا بلس وضربنا في سي الوغ غادي هذه شنو هي لا كوندكتيفيتي ديال لا سوليوشن 4. هذه هي لا كوندكتيفيتي ديال لا سوليوشن 2. بالتالي كنلقاو بان هاد سيغما 4 كبر من سيغما 2. وميم شوز الا بغينا نقارنوا ما بين سيغما 3 و سيغما 4 يعني كنلقاو بان كيشتركوا في هاد لامدا اي موان. يعني باش نقارن ما بيناتهم يكفي انني نقارن لامدا ك بلس مع لامدا ان ا بلس لان سي راهم بحال بحال لامدا اي موان بحال بحال يعني بقى لي غير نقارن لامدا ك بلس مع لامدا ان ا بلس كنلقاو بان لامدا ك بلس ها هما لي فالور كنلقاو لامدا ك بلس راها كبيره من لامدا ان ا بلس وبالتالي راه حتى سيغما 3 يعني لا كوندكتيفيتي ديال لا سوليوشن 3 كبر من لا كوندكتيفيتي ديال لا سوليوشن 4. الوغ شنو كنستنتجو من هنا بان هاد سيغما 3 كبر من سيغما 4 وسيغما 4 كبر من سيغما 2. يعني سيغما 3 هي اللي غادي يكون لا كوندكتيفيتي ديالها الكبيره كاع يعني هي اللي عندها لا فالور اللي كبيره في هادو بثلاثه هي 114.9. تبعها سيغما 4 يعني تبعها هي 96.2 وبالنسبه لسيغما 2 هي اللي صغيره كاع في هاد لي فالور هي 75.7. بالنسبه لا كيسيون 2 طلبوا منا ان نلقاو لا غولاسيون اللي كتجمع ما بين هاد لي كوندكتيفيتي ديال لي سوليوشن بربعه. الوغ كتبت هنايا ليكسبرسيون ديال لي كوندكتيفيتي ديال لي سوليوشن كاملين او باش نلقاو لا غولاسيون اللي كتجمع ما بيناتهم كنلاحظوا بان هاد سيغما 1 كاين في ليكسبرسيون ديالها لامدا سي ال موان حتى في سيغما 2. الوغ باش نختزلوا بهاد لامدا سي ال موان غادي نديرو سيغما 1 موان سيغما 2. Alors, il est de sigma 1 moins sigma 2 غادي تعطينا هي C facteur de lambda K plus moins لأن بيناتهم الموا moins lambda Na plus. Alors, إلا قارنا هاد l'expression هذا مع سيغما 4 ولا مع سيغما 3 بحال مثلا مع سيغما 4 كنلقاو بأن هنايا كاينة lambda Na plus وهنايا moins lambda Na plus. Alors, باش نختزلوا بها غادي نزيدو هنايا سيغما 4 يعني هاد ليكسبرسيون ديال لامدا 1 موان لامدا 2 غنزيدو عليه لامدا 4. الوغ الا زدنا يعني غير ما بين هنا وهنا الا زدنا عليه لامدا 4
غادي يعطينا سي فاكتور دو ان ا بلس موان ان ا بلس غادي نختزلو بها غادي تبقى لنا لامدا ك بلس لامدا اي موان. الوغ هاد ليكسبرسيون هذا راه هو ديال لامدا يعني سيغما 3 يعني لا كوندكتيفيتي ديال لا سوليوشن تاعت، وبالتالي سيغما 1 موان سيغما 2 بلس سيغما 4 est égal سيغما 3. يعني هذه هي لا غولاسيون اللي كتجمع ما بين هاد لي كوندكتيفيتي ديال لي سوليوشن بربع. 3. La concentration de ces solutions est-elle de 0,8 fois 10 à la puissance moins 3 mol par litre ou de 8 fois 10 à la puissance moins 3 mol par litre? Justifier la réponse. Alors هنا غادي نحسبوا la concentration puisque راه عندي la conductivité ديال les solutions وعندي حتى les conductivité ionique molaire. يعني لا مثلا الا استعملنا la conductivité ديال la solution الاول عندي هاد la conductivité est égale C facteur de lambda K plus lambda CL moins. Alors il a بغينا la concentration هي سيغما divisé par هاد la somme ديال les conductivités ioniques molaires. alors عندنا les valeurs خصنا نردو البال غير les unités. alors علاش عطاونا هادي ولا هادي يعني باش نردو البال les unités. alors بالنسبه لسيغما 1 عندنا هي 114,3 microsiemens par centimètre. إلا بغينا نحولوها لسيمنز par mètre alors الميكروسيمنز هي 10 à la puissance moins 6 وبالنسبه للسنتيمتر alors باش نحولوها للمتر يعني هنا كنقسموا لان عندنا par سنتيمتر alors par mètre غادي نقسموا نردو هاد السنتيمتر نحولوها للمتر يعني هي 10 à la puissance moins 2 divisé par هاد لامدا ك بلس alors غادي ينهنا بسيمنز في المتر au carré divisé par mol. alors غادي نعوضوا بهاد لا فالور 7,33 fois 10 à la puissance moins 3 plus 7,63 alors 3 fois 10 à la puissance moins 3. alors هنا عندي الفوق هنا عندي هاد l'unité هي سيمنز alors حولتها لسيمنز par متر. alors هنا شنو عندي سيمنز في المتر au carré par mol. alors غادي نختزلو بهاد سيمنز alors l'unité اللي غادي تكون عندي بالنسبه لا كونسونطراسيون alors هاد المول غادي تكون هنايا alors غادي تكون مول alors هنايا راه par متر alors غادي تجي لهنا غادي تعطيني مول par متر كوب. alors لا فالور الا حسبناها غادي نلقاو تقريبا 0,8 والونيتي ديالها يعني ديال هاد لا كونسونطراسيون هي المول par متر كوب. لا بغينا نحولوا هاد لا فالور للمول par لتر باش نقارنوها مع هاد لي فالور اللي عطاونا خصنا نضربوها في 10 على بويسونس موان 3 لان المتر كوب هي 10 على بويسونس 3 لتر. alors هنا تعطيني 0,8 fois 10 على بويسونس موان 3 مول par لتر يعني لا فالور راه هي الاولى سي 0,8 fois 10 على بويسونس موان 3. يعني في هذا الدرس ديال لا كوندكتيفيتي لا كوندكتونس خصك ترد البال لي زونيتي اما لي غولاسيون اللي فيه راهم باينين.